السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوفوا الحالة الثانية بعد ما شفنا هذه، نشوفوا هذه إن شاء الله كيف كيف. هنا عندنا une habitation مغلوقة، ما نقدروش ندخلو لداخل pour avoir les angles تاعنا ولا نعبرو une diagonale كيما l'exercice السابق. الشيء اللي قدرنا نديروه عبرنا في ال périphérique من برا، عبرنا les distances هذو. حنا on va régler هذا المشكل sur place. واش نديرو حنا؟ On va créer une ligne هنا. ونطلع une épaisseur باش يبان لنا à peu près. هاهي. واش نديرو؟ نديرو le prolongement تاع هادي la ligne، prolongement تاع la ligne. Par exemple نديرو un prolongement de 12 متر مثال، 12 متر ou bien 12 متر. نبرولونجيو، نعرفو بلي la distance هادي égale من لهنا حتى لهنا c'est 12 متر ou bien. المهم la distance اللي غادي نجبدوها، on va effacer هادي ونشينيو la distance هادي هنا sur place من هنا لهنا. نغلقو le triangle تاعنا، نغلقو ال triangle تاعنا sur terrain. واش نجمو نعرفو؟ نجمو نعرفو la distance هذه وهذه la distance راهي عندنا، la distance هذه عندنا. Automatiquement واش يكون عندنا؟ يكون عندنا l'angle هذا، l'angle هذا يكون عندنا اللي هو نجمو نعرفو بما أن هذه مستقيم عنده هذا، نجمو نعرفو الزاوية المكملة للزاوية هذه. واللي دار الهندسة ينجم يعرف كيكون عندنا زاويتين، زاوية وضلعين، نقدر نحسبو المساحة، والمساحة هي 2 S تساوي الضلع هذا في الضلع هذا في جيب الزاوية أو sinus الزاوية. نعاودو 2 S 2 S égale AB sinus alpha. درنا الحل هذا، ونفس الشيء ندير prolongement هنايا ونعبرو هكذا، والحل نلقاوه بإذن الله إن شاء الله الرحمن الرحيم. هذا هو المشكل المطروح.